بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اليوم إن شاء الله غادي ندير معكم البنات روتين غذائي ديالي عادي. قلت نشاركه معكم اللي هو غداء ان شاء الله غنديرو بالحمد الراس، اللحم ديال العجل ديال الراس على الحمص. ان شاء الله غادي تشاركوا معايا ونتمنى منكم ان شاء الله تجربوه، راه تيجي بنين وغزال. الانسان مره ينوع شويه. ومن هذا المنبر البنات تنقول لكم دعموا القناه ديالي وبارطاجيو، الله يستر عليكم الى ما عودوا بارطاجيو وديروا لي لايك. واللي عاد شاف القناه ديالي يدير ابوني ويفعل الجرس باش دائما يتوصل بالجديد ديالي، وانا دائما ان شاء الله معكم بالجديد ان شاء الله. وندوزو ان شاء الله المطبخ ان شاء الله ديالي، ندوزو للكوكوت ونشوف واش غنديرو ان شاء الله. هنا البنات ديالي انا خديت طنجره ديال الضغط، درت فيها 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون وتقريبا ملعقه ونصف ديال الزيت العاديه. غادي نديرو فيها ان شاء الله، نديرو فيها ان شاء الله بسم الله. نديرو فيها لحمه الراس. هو البنات انا راه مكونجلي معايا، باقي مكونجلي. ونضيفوا ليه ان شاء الله، نضيفوا ان شاء الله واحد 2 بصلات كبار البنات مشلطين، ها هما. يعني لحمه الراس ما تيحتاج لا نقليوه لا والو، تنديرو كلشي خطره وحده. عندي هنا 2 مطيشات محكوكين البنات، ها هما. بسم الله. عندي هنا العطريه اللي غادي ندير، عندي شويه د الملح حسب الذوق، عندي معلقه صغيره ديال سكينجبير، عندي معلقه صغيره ديال الخرق معرك، عندي نص معلقه صغيره ديال الكمون، عندي معلقه ديال التحميره او بابريكا، عندي معلقه صغيره ديال معمراش ديال الابزار، عندي عندي 3 فصوص ديال الثوم او 4، عندي معلقه صغيره ديال الهريسه، عندي هنا واحد المكعب ديال زعفران زغبه البنات. انا غنضيف هادشي كامل كامل. عندي هنايا واحد قبيطه ديال المعدنوس والقزبر، انا مربطاه هنايا حتى هي غادي نضيفها للخليط. نخليوها شويه غير يتفاعل شويه في البصله، نخليوها تقلى واحد شويه ان شاء الله، وغادي نغليو ونضيفو من بعد الحمص. هنا البنات غنضيف واحد نص معلقه صغيره ديال السنيده، وواحد راس معلقه ديال القرفه غنضيفوهم على البصله، فوق من البصله. صافي البنات، ونخليو هادشي يتقلى واحد شويه، ماشي بزاف، ونرويو عليهم ونسدو ونخليهم حتى يطيبوا. هنا انا من بعد ما تقلات البصله شويه انا ضفت الماء البنات، رويت الكوكوط ديالي، رويتها حتى غطيت على اللحم ديال الراس، لان تتعرفوا البنات لحم الراس راه تيهز طياب. اللهم نديروا الروه في خطره واحده بلا ما نبقاو مره نزيدو. انا درت هنا الروه بخطره واحده، وغنضيف معاها هاد العظيم ديال التمر باش يدخل لينا الطياب طغياب باللحم. وغادي نضيف الحمص، ها هو هذا المقدار، كل واحد على قدره، كل واحد على قدر الحمص اللي تياكل. انا درت هذا المقدار هذا. بسم الله. صافي البنات، وغادي نسد عليه ونخليه يطيب. هنا البنات سديت الكوكوط ودرت ليه الصفاره باش نخليه يطيب، ودرته على نار متوسطه باش يطيب على خاطرو، لان باقي الحال شويه. يعني الحاجه الا طابت على خاطرها على نار متوسطه راه ثقوا بيا راه تجي بنينه ولذيذه. وهنا ان شاء الله انا ماشي تقولوا راني غنمشي نجلس،
غندير واحد الشليضه على السريع، اللي هي شليضه غير بالمطيشه والخيار والفلفله وشويه د البصله، وغادي نخليها. وغادي بيني وبينكم اليوم نهار مشمش غنمشي نغسل واحد شويه د الزرع باش نقي ان شاء الله ونطحنو، لان الطحين سالا ليا البنات. غادي نقي نغسلو باش يلاه يكرم ليا في هذه الحراره. نخليكم ان شاء الله حتى نتلاقاو من بعد ما يطيب الطبق ديال اليوم ان شاء الله. نخليكم في امان الله ان شاء الله تيطيب الطبق ديالنا. السلام وزارات ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحه جيده. مرحبا بكم في الروتين ديال اليوم. كيف ما بدات معكم ماما، الروتين ديال اليوم كان كان عباره على غداء ديال الغداء. وبطبيعه الحال من بعد ما زدات على الكوكوط طلعت للسطح باش تغسل الزرع كيف ما قالت لكم وشمشاتو. كيف ما كتشوفوا الطبق ديالنا هو جا زوين وبنين وكيشهي. ما كرهتكم كنتوا معنا. الله يعطيك الصحه ماما. ورافقناه بواحد لا سالاد زوينه بنينه عاديه. كما كنقول لكم ديما، تابوناو في لاشين يوتيوب ديالنا. قناه زوينه بسيطه كتقدم روتينات فلوغ، خريجات مره. البنيوتات الجداد اللي باقيين ما تابونا كنقول لكم تفرجوا في فيديوهات، خذوا راحتكم وتابوناو معنا في القناه باش تزيدوا تدعمونا اكثر، باش نعطيو اكثر وماكسيمو داكشي ديال الافكار الجدد واللي نقدروا نفعكم بها في حياتكم. هنا البنات الزرع ديالنا هو سطح كيتشمش. كنقول لكم مره اخرى شكرا على لي كومونتير ديالكم زوينين، كنقراهم واحد بواحد وكنجاوبكم واحد بواحد. بطبيعه الحال بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش تعم الفائده، وبحال هكا تقاسموا معنا حياتنا اليوميه، تزيدوا تعرفوا علينا اكثر، نتعرفوا عليكم اكثر. كنقول لكم كنبغيكم بزاف بزاف بزاف. الى اللقاء. واي حاجه بغيتوها كتبوها لي في لي كومونتير باش ان شاء الله نقدموها لكم. بسلام عليكم بنات، هلاو في راسكم، باي.